أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة. ما شاء الله. إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. الله أكبر. إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. حياك الله حياك الله. ما شاء الله ما شاء الله. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. الله حياك الله. سبحان الله. بارك الله في صوتك. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. سبحان الله. يتبوأ منها حيث يشاء. الله سبحان الله سبحان الله. قال اجعلني على خزائن الأرض
في صوته يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من ولا نضيع أجر أحسنت يا قاري. قالوا سنراود عنه
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا الله أكبر. سبحان الله سبحان الله. قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نبتل وإنا له لحافظون. فأرسل معنا أخانا نبتل وإنا له لحافظون. ما شاء الله ما شاء الله. حياكم الله حياكم.
صدق